تفضل استاذ امين، ها تفضل الكلمه. لا، هو احنا ما عندنا مشكله، اي كلام ما عندنا، هي كلمة للجمهور. انت يعني ابنيت الموضوع على اعتبار انه ما في اللاعبين ينضغطون اكثر، الكل بخدمة البلد. ان شاء الله باكر امام مفترق طرق، وان شاء الله صاعدين لدور. والاخ اسعد الساعدي، هذا الرجل اللي هو صاحب فكرة هذا العلم، وهو اللي جاب العلم. بالمناسبه، هذا العلم اجى من المانيا، تخيط من المانيا ودزيتها والدته من المانيا، الحجية دزيتها، الله يحفظك اياها، قالت نعم، دزيتها من بغداد، دزيتها من مدينه الصدر، مدينة الابطال، دزيتها لالمانيا، وهو جابه من المانيا لايران. والى كلمة استاذ اسعد الساعدي. طبعا، بسم الله الرحمن الرحيم. انا احيي الاخوان الموجودين وكل الاخوان الجماهير اللي موجوده. اتمنى من الله سبحانه وتعالى ان نفوز ونتاهل، واتمنى من كل الجماهير تساند المنتخب العراقي اذا كان غير متوفق بمستواه الفني، لكن احنا منتظرين النتيجة النهائيه، ان شاء الله نترشح، واتمنى ان يساندون المنتخب العراقي. واشكر كل الاخوان، اذا كانوا كرد، عرب، شبك، كل الاخوان، مسيح، مسلمين، اكراد، كليتنا احنا تحت خيمة هذا العلم. وهاي كلمة لاخواننا الاكراد، يعني هذول الاكراد الطيبين، اهل النخوه، هذول الشرفاء، ما يريد واحد يشكك بوطنيه الاكراد. الاكراد هم ابناء البلد، والاكراد هذا علمهم، علم، الله اكبر. نعم، اعتبروا علم اقليمهم محترم على راسي، بس العلم الاول هو علم العراق. وهذه كلمة لاخواننا الاكراد الطيبين دول الموجودين. على راسي ابو ان شاء علي. الله، ان شاء الله، ان شاء حسن. الله 3-0 ان شاء الله نفوز، ونريد من الجمهور همه. هاي اللعبه اللي راح احكي لي بالكردي، احكي لي بالكردي. بالكردي، بالكردي يحكي. احكي لي بالكردي استاذ. ئەو game ەکە وەختی تەواو بوو، لەگەری ئەوەی تایلندی، جمهورەکە سفر بوو، هیچ دەنگیان نەبوو، دەنگیان سفر بوو. ئەو جارە لەگەر ڤێتنامی دەنگمان داوێ. حيدر بالكردي. باشا. حيدر بالكردي احكي. نحكي نحكي. احكي بالكردي استاذ. ئەو جارە لە مەلعب بۆمە تعادل کردیە، جمهور باش نەبوو، بەس ئەو جار ئینشاءالله لەگەڵ ڤێتنامی 3-0 ئینشاءالله. ئێمە یەکەم لای ڤێتنام. اخو عدنان علي سيقول كاظم. ان شاء الله بعون الله، ان شاء الله بوجودكم الطيب بتاع زعيم المشجعين ابو علاوي، ان شاء الله بوجودك وبوجود كل هاي الجماهير ان شاء الله. اهل الناصريه، اهل الناصريه شو يقولون؟ والنعم من الناصريه. انا اقول هاي الكلمه، يقول هربجي كرد وعرب نفس النضال، هربجي كرد وعرب نفس النضال، منتهب رسمات كاكا من الشمال على ظهور الخيل يغني ابن الجنوب. هذا ابن الجنوب يحب اهل الشمال، وكلنا عراقيين اخوه اليوم الدين، ويا فدوى اسمك يا عراق، وكلنا نحبك يا عراق، والله اكبر وهذا عراق، كلنا نحبك يا عراق، يا ابو الغيرة يا عراق، فدوى لاسمك يا عراق، فدوى العلمك يا عراق.